الزول في الأوان عسلامة نوان لاشين اليوتيوب كابيلوان الساقية أندرخ يوثلا فيديو تاع مشطوح كان وندير نسفهم فاشو نستخدم ليكليني فاشو ندير لا فيديو عندنا في ليكلي يوتيوب باش كاين تسعة نطاس البوبولار كون يتابعون نطاس البيبليك مكاش تسالي مكاش تخدمو دونك انت طريق في الأول تكشم جوجل كروم اتنادير في كيورد تول وكي السيتم زوير مثلا قارناس كيورد تول هتصبر هذاكي هتصبر واقع الدوزيام كيورد تول هاكي تكشموض دونك واقع كنستخدم من صاب اليوتيوب ذاكي غتختارو مثلا تلقى لاباجينس كيورد تول مثلا فاند كري كيورد اوزين جوجل اوتو كومبليت ذاكي غتختارو شو باسكو قد زاريت لي بي اراب تكتبو ذاك ديفا ديك واحد الجيريا اراب سير يعني ذاك تختارو يدفع دوك ثمورا شاكي ونندا ودي اختار اثاه تفرونت كندا انجليش تختار ديك هي هو نخدم باغ اكزومبل انجليش نكون اراب تختار اراب نكون ارابيك نختار وساوناكي اتنادي فاشو لمو لا فيديو تبغي داكشي ثاني كان في التليفون خدمة التكنولوجي تكنولوجي هو اللي ثورة استكا شيرش ثوري ديفكا كل مو كليم بويدي صحاب اليوتيوب اللي يخدم ديجا لي فيديو غادي ينادي checking their browse before accessing the keyword tool تنولي ذاكي اختار باجيكس لونجلي تفا خطر نرجو شطوح ودالينا كل مولنا حنا ديال نادي لي موكليني تيدي سوفا ذاكي مثلا يتنادي ثتيت نرجو شطوح زعما شطوح لا كونيكسيون سمحتها كان تيقول كنستخدم من الغاشي ويخدم لك لي فيديو تيسالينا في اليوتيوب بون قرا نوالد مثلا تولي مراكادي الصارجية كل لي كليني تدي تصارجي جات زازا شطوح توالين لا مثلا نكتب لا تكنولوجي نكوني فذاكي لي مو كيورد ذاكي يكديف كل كليني نستخدم من الغاشي هذا التكنولوجي الطبي طاحون التكنولوجي تكنولوجي لانفورماسيون اي دو لا كومونيكاسيون تكنولوجي دو باس تكنولوجي لانفورماسيون اي دو لا كومونيكاسيون تكنولوجي دي بي دي اف وكي بي دي اف يعني نقول سوجي بي دي اف كومبوزون الكترونيك لانفورماسيون دو كومونيكاسيون بور لانسينيمون ثورة ذاكي ايدي فكاك ذاكي ثاني فريث ذاكي وكا يدير في السيرش الفوليم الترند محسوب لي فيديو الى نوطو بيطفن رقم زوير وهذا كل ساعه تصل بيبليك شحال بغيتي تيوالي سي بي اس كي كومبيتيسيون كي اش نخدمو داكشي ذاكي داكشي اللي تنظف في التكنولوجي ان كان طابي هكا هذا الكوشي ثاكي باغ اكزومبل هذا الكوشي ثاكي هذا الكوشي الموياكي هذا الكوشي الموياكي واكي باغ اكزومبل تاري لي موياكي نسيت دي موكلي ويكي كيبغي نخدم لا فيديو نتاعي اتصب هذاك السراكي ثرا نتفاهم هناك نتفاهم اتفضل كتب دوك سراكي
يكتب دوك سيريكي كوبيي ثوري متكوبيي ذاك واقي غني روج اشت كاع كوبيي هكا كي كوبيي لي موكلي ثوري كوبيي تدير لي موكلي نروح غير ذاكي باغ اكزومبل لو نتفاهمها مليح نروح غير ذاكي نروح غير ذاكي توجور ذاكي نطفى ذاكي توجور دقيقة كان تسالي لا باج نيميرو يوتيوب هتولي منك عندك تتسالى لي موكلين عندك ونص فاهمة قبل فيديو ني عداين تكسر ذاكي تخدمو تيجي تعاون طاس تعاونت مليح فوالا تيقو كل لي موكلي تيقو كوكو هذا تيقو لي موكلي كل يوم ولا كيخدم لا فيديو ناس تيسكشن تيخدم فوالا مثلا لا تليمو تويتر انستغرام بلي ستور اي باي وقد سي اي باي قد لابليكاسيون تاعك غاشي صورة انترنت امازون بانك اليوتيوب ثاني فان اكسيتيرا الا وايض تدافع الى السيت النظام نكس خدمات مليح دقيقة كان تدافع ذاكي تصون كون هيني لنا كون تدنمر كون تغول لا هو كان تسمى تصبرني مع الغارنا كابيلوان سيفسوس في اللون الحالة يمكن توجو سويا خدمة فوالا هذا هو باغ اكزومبل الدوزيام ماكي قرناس يوتيوب تول.com هو قاعد يسميسه youtube.com هو قاعد يسميسه هذا ذاكي ذا شوية سير ذاكي سير سنات لي زيطاب سير ثم زواروث تكشم ذاكي بارامتر ذاكي لو تول كي كانت تحويجو يوتيوب طاق كي محسوب لي موكلين يخدم داخل مرات تدمو يوتيوب التيتل اند انسكريبسيون وكي سلونجلي محسوب وكي اللي التيتر ني يخدم داخل يسفهم داكم مثل فيديو هاكي يوتيوب تومبناي وكي لا فوطو لي يخدم ثم زوارو ثم بغاتي تكسو لا فوطو يخدم لافيساج من اليوتيوب باغ اكزومبل ثران كيني ذاك الخمار واكي هاد الشمع واكي ولي الثورة كيديف كلي موكلينيك يخدم ذاك السيداك اسخمر جو سوي با ان روبو وبليجي واكي جو سوي با ان روبو الكابتشا ياكي واكي قارنس الكابتشا بارابا باش نبدا نسفهم ذا شوت ترجوض جو سوي با ان روبو شو غادي تيسفهم وياه تعطي شي طازة يشطح لا كونيكسيون شوف تاكن فوالا غادي يفك لي موكلين ثاني ثلاثين والثالث معروف كان من نطر النظام ستكار جو سوي با روبو لين يسهل الماضي او نسفهم لي زيطا باقيين باش توغل ما السينما كاثن تسلحو ما كاثن تسقدشن لاني واعرنا راه مليح كلشي ساهل ميم كي نسمي فيديا هكا يقراس كلشي راه سميتنا فيديا فاهمه وفات كلشي يسهل ولاش كلشي واعر ولاش شي واعر
ولاش دا شي واعر. توجور تنخدم. جو سوي با روبوياكي غادي يفك كاين نظرة. بون ملي تزرمي هكا غتروح مع اليوتيوب، تروح تسالي من اليوتيوب، تخدم ذاكي، تخدم لا روشيرش، تخدم لي بري دي تليفون، بورطابل. لي بري دي تليفون سامسونج. هاد لينا كاين هاكدي فيك ذاكي، هاكدي فيك كثير. باغ اكزومبل ندم لا فيديو هاكي ثم زوار ثم ندم لا كتبدا ميم لي كلينيا غتروح ضربها في الدوزيام هاكي وندفك لابليكاسيون هاكي يوتيوب توليني كان هادي السالي ثلاثة هاكي غنتفاهمها. باغ اكزومبل ثلاثة اش غتخدمو غتاخد بارطاجي هاكي غتستكر بارطاجي باش تخدمو بارطاجي هاكي تخدمو كوبيي لو ليان هاكي غتستكر كوبيي هاتي الدمر غتفضل كاريمون غتشغلو عندك فاش تخدمو ذاك يوتيوب توليني تشغل ذاكي تستكر هاكا تفصل هاكا غتكوليض انا كاين دي كوبياض ديال لياني غتكوليض ذاك استخدمو هاكا هاد النافذ لي طاق نيس يخدم تكوليض وينا توجور تكوليض تستكير فين دو طاق غادي يخدم لا ريشيرش إذا جو سوي با زاروبو تستكير هادي نادي سلي عقليس فوالا. هاي فكاك دا موطو ستكير الموطو ثناكي ستكير سويفون يفكاد لو بوس غادي فكاين هون يفكاد لي فيلو فاليدي هادي نادي فوالا. هذا شنو نتنادي هافتي ثوري لي مو كلينيك خدم واقيق لا فيديو ناس هافتي يخدم اثنين نهضر دفتي الفواد حتى لي مو كلينيك خدم اش خدم داكشي ناس كي كوبيو كساراكي غتروح لهذاك داك يورا دازك زواج جدا فوسيك
اسجد فوسيك يسخن هكاكا فوسيك يديك شوف ليكي كوبيي كشنا تدي كوبيال كشابر ما تصير لا فيديو تشكمل داخل النية انا كنت فاهمك لا فيديو ني عدان يسهل ماضي ماضي اي فوالا باين يسهلون. ان شاء الله تعجب لا فيديو هاكي ابوني ثاغ صحيح تنجاكم عندي لهنا على بروشين ان شاء الله.